Salam alaikum, مرحبا بكم في la deuxième vidéo ديال repère dans le plan ou la droite graduée. درنا la droite في la vidéo précédente. هنا دابا خديت هذيك la droite. نساو دابا هاد لا phrase اللي كتبت هنايا. غنزيد واحد la droite اخر يكون perpendiculaire à cette droite. En point O يعني يكون دايز من O. وخذوا حتى نتوما معايا السيلو ورقه. يكون perpendiculaire. دونك ملي كنقولوا بيربونديكولار حيت كاين بزاف ديال لي زيليف مازال ما خص يكون هنايا اونغل دغوا يكونوا بيربونديكولار. وكيما خديت تدريجات في هذاك وخديتهم تدريجات منتظمه دغوات غراديو، حتى هذا عاوتاني غناخذ فيه التدريجات اللي بغيت مادام انه اورتوغونال ونبقى غادي بهم عاوتاني. نبقى غادي يعني ما محدودش، ملي كنقولوا ان دغوات نبقى غادي هكا ونغادي هكا، يعني ما كاينش شي حاجه غتحبسني. انا صافي راه خرجت، قررت ندير تدريجه في الحيط. دابا عندي دو دغوات بيربونديكولار عندهم لا ميم اوريجين. هاد لي دو دغوات هادو كنسميهم ان روبير، واحد المعلم اللي كنقولوا معلم، يعني كيعطيني لي كوردوني دي بوين. في الاول في لا دغوات كناخذوا غير ان بوين هنايا، دابا نقدر ناخذ ان بوين هنايا، ما كاين لا على هاد لا دغوات لا على هذا، وكنقول لك عطيني لي كوردوني ديالو، الاحداثيات ديالو. غتبقاو تسمعوا هادشي بزاف في الاجتماعيات، احداثيات ديال ان بوين. مثلا شوفوا معايا شنو غادي ندير. غناخذ مثلا ان بوين، دابا غناخذ بعدا هنا وغتبقى تحتاجوا مجموعه من المواد بحال اس في تي، بحال بزاف ديال الامور. وحتى في 3 اني كوليج راه كاين هاد لا لوسون ديال لو روبير دون لو بلان، راه هو درس في 3 اني كوليج في سيمستر 2. دونك تقدر حتى تمشيو تشوفوا الا بغيتو مجموعه من المعلومات راه درتو في لاشين. هنا كناخذوا تدريجات اللي خدينا 1 2 3 4 1 2 3 ونبقى غادي موان 1 موان 2 موان 3 موان 1 موان 2 موان 3 اكسيتيرا. دونك تقدر تاخذ انت مازال. انا غنمشي ناخذ دي بوين، ما غاديش ناخذهم هنا وما ناخذهمش هنا، غناخذهم مثلا هنايا. في الاول كنت خديتهم غير هنا، غناخذ مثلا ان بوين غندير هكا. شوف واش كندير، خصو يكون بيربونديكولير، واحد لا دغوات يكون بيربونديكولير. كنجي لهنا عاوتاني كندير واحد لا دغوات عاوتاني يكون بيربونديكولير هنايا، كيتلاقاو ليا هنا. كنحط مثلا هنا لو بوين ا. هاد لو بوين ا اشنو هما لي كوردوني ديالها؟ ملي كنقولوا لي كوردوني اشنو هو هذا قلنا في الاول ابسيس، هذا اوردوني، هذا اكس دي زابسيس، وهذا اكس محور الافاصيل ومحور الاراتيب. اكس دي زابسيس اكس دي زوردوني. حنا كنحتاجو لي كوردوني ديال ان بوين. ملي كنقولوا لي كوردوني يعني لابسيس ديالها والاوردوني ديالها. مثلا هنا لو بوين ا، لابسيس دو ا هذه قريناها في الفيديو السابق. لابسيس دو ا اي شنو هو لابسيس ديالها؟ هو 2 اي 2. l'ordonnée de A et l'ordonnée ديالها عاوتاني هو 2. ماشي ديما كيكونوا بحال غير انا خديتها هنا، نقدروا ناخذوها هنا ويكون لابسيس ديالها 2 والأوردوني ديالها 3. دونك نقدروا نكتبوها هكا، كنقولوا اكس ا لابسيس ديالها ايكال 2 والأوردوني كنسميوه اي ا ايكال 2. دونك لابسيس دو ا l'ordonnée de A. باش ما نبقاوش نكتبوا هاد لابخاس كلها كنديروا اكس ا، ما نكتبوش عاوتاني l'ordonnée دو ا اي كنقولوا ايكغيك ا. دونك ملي كتكتب ليا اكس ا انا اوتوماتيكمون كنعرفوا بلي كتهضر على لابسيس. ملي كتقول لي ايكغيك ا دونك راه كتهضر على l'ordonnée. وكنكتبوها اون جينيرال كنديروا ا هكا 2 اكس ا ايكغيك ا. دونك هادو هما لي كوردوني ديال هادشي كله كنجمعو هنايا وكندير ا 2. اذا دابا هنا مثلا ا غنديرو ليها 2. واخا انا خديتهم عندهم بحال
نقدروا ناخذوا ان اوتر بوان مثلا الا خديت هنايا غناخذ واحد لا دروات بيربونديكولير غناخذ واحد لا دروات بيربونديكولير هنايا نتوما عندكم التدريجات ديال ميس الدار نسمي هذا لو بوان بي. دونك دابا نتوما خصكم تقولوا لي كوردوني شنو هما شنو هو لابسيس ديالها 3 غندير هنايا 3 لوردوني ديالها 1 دونك الا عطاني بي عندها 3 1 وما عنديش الحق نقلبهم ندير مثلا 1 3 شوفوا شكون اللي غتعطيني 1 3 ها هي هادي غندير واحد لا دروات هنايا بيربونديكولير غندير واحد لا دروات اخر شوفوا كيفاش كنحدد لي كوردوني خص يكون بيربونديكولير هادي غنسميها لو بوين سي اشنو هما لي كوردوني ديالها هي 1 3 اذا 1 3 راه ماشي هي 3 1 دونك ديما اكس ايغريك حيت حنا كنكتبو اون فرونسي و اكس كيسبق ايغريك دونك يكون اكس ايغريك دونك ردوا البال لهادشي وغناخد اكزرسيس هنايا حيت مهم جدا بغيت ندير عليه اكزرسيس باش نفهمو مزيان. هنا خديت اكزرسيس دو كيسيون يعني واحد لا كيسيون كيل سون لي كوردوني لي بوين يعني عطيتكم لي بوين غتجبدوا لي كوردوني ديالهم ولا كيسيون 2 عطينا لي كوردوني وخصنا نديرو لي بوين على لو روبير. اذا سي تري سامبل قلنا كيفاش كنديروها لي كوردوني ديالها اكس لابسيس دو سي 2 لوردوني ايغريك سي 1 صافي انا درت لي كوردوني ديال بي ما كندير ليه يساوي لا حتى حاجه بي لابسيس ديالها هو 2 3 3 في التدريجات باش كنعرف 2 3 لوردوني ديالها موان 2 الا قلبتيهم ودرتي موان 2 3 راه خطا ما صحيحش. سي ردوا البال هنا عاوتاني زيد فيها غلط السي كيديروا فيها 4 هاد 3 ها هي 4 فين كاينه دونك شنو هي هادي 3.5 دونك لابسيس ديالها 3.5 دونك هنا كنديروا بوان فيرغول باش ما يدخلش لنا فاصله مع الفاصله دي لوردوني دو سي سي 2 دي l'abscisse de D c'est moins 2 هذا هو l'axe des abscisses l'axe des ordonnées l'ordonnée de D donc on dit moins 1 moins 2 هنا شنو كاين moins 1,5 donc ردوا البال لهاد الامور هادو. دابا la question 2 placer les points ها هما لي كوردوني عطاوهم لينا لي كوردوني ديال او اف و جي حنا غادي نديرو لا ريبريزونطاسيون ديال لي بوين على لو روبير. اذا كيفاش كندير هادو اللي عندهم وحده كتكون فيها زيرو دابا هادي علاش درت هادو اكسبري اللي فيهم زيرو حيت شي زيلاف كيغلطوا في هادو اللي فيهم زيرو. لابسيس دو او زيرو لوردوني ديالها 3 لابسيس زيرو فين هو زيرو هو هذا في لاكس دي زابسيس و 3 في لي زوردوني 3 1 2 3 اذا هنا فين غادي تكون لو بوين على لاكس دي زوردوني يعني او ابارتيان ا لاكس دي زوردوني حيت لابسيس ديالها هو 0 لوردوني ديالها هي 3 اف لابسيس ديالها 3 ها هي فين غتلاقى مع لوردوني 0 هو هذا في لاكس دي زوردوني اذا هذه هي لو بوين اف هي هذه بلاصتها دونك ما تخلطوش بيناتهم جي 2 موان 1 شوفوا دابا لابسيس ديالها 2 اكس جي ايكال 2 ها 2 لوردوني موان 1 فين غيتلاقاو ليا هادو اذا خصني ندير دي دغوات بيربونديكولير ماشي غير كنرسم الياتوارمون و موان 1 غندير عاوتاني واحد لا دغوات بيربونديكولير ونشوف فين غيتلاقاو ليا هذيك لو بوين دانتيرسيكسيون هنا هذه هي لو بوين جي هذه هي لو بوين جي دونك اي بوين طا ليا ندير ليه لا ريبريزونطاسيون راه غنديرو بلابسيس لوردوني كندير بيربونديكولير ونشوف فين كيتلاقاو كان بحال هادو 0 0 راه كيكون في لاكس دي زابسيس الا كان لابسيس ديالو ديفيرون دو 0 وكيكون ابارتيان ا لاكس دي زوردوني الا كان لوردوني ديالو ديفيرون
لو زيرو. دونك شوفوا الفيديو مزيان وعاودوا خذوا ستيلو ورقه، حاولوا تخرجوا ليكزارسيس قبل ما تشوفوا لا ريبونس. ونتمنى لكم التوفيق، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله ديال درس اخر.